هختم لكم بقصة أخيرة. أحد الناس يجي أبونا يحكي عنه، كان إنسان رائع جدا. في يوم من الأيام أبونا راح يناوله، فبيقول له بص عندي الكدمة اللي في رجلي دي. فيقول له إيه؟ يقول له أنا كنت نازل بقف قدام العمارة، تيجي شوية قطط بقعد أأكلها، فقمت اتكعبلت في الرصيف ووقعت زي ما أكون دخلت في غيبوبة كده، وبعدين بفوق لقيت نفسي على السرير في أوضتي. طب وبعدين؟ قال له معرفش إيه اللي حصل، بس بعد كام يوم لقيت واحد خبط عليا، فلما دخل قال له أنت امبارح وقعت في الشارع؟ قال له اه. قال له ومين اللي جه شالك وطلعك فوق؟ قال له مش عرفني، انا مركزتش. قال له ده في واحد شبه الصورة اللي بتبقى عندكم دي، اللي بيبقى عنده جرح في ايديه، هو ده اللي هو المسيح ولا ايه؟ قال له والله اعرف. قال له جه وضلل عليك ما بين العربيات كده عشان ما تقعش، مش عربيه تخبطك لانك وقعت عند الرصيف، وشالك وجابك في الاوضه. الفكره طول الليل شغاله في دماغي، فقلت اجي تاني يوم انا لازم اخبط عليك واشوف انت مين، انت بالظبط اللي بيحصل لك الكلام ده، ومين الراجل ده. وهو فعلا كده اللي بيتعامل مع ربنا وبيفرح قلبه يتنفذ فيه الايه بتاعت اشعياء دي. طالما انت بتتعامل عايز تفرح قلب ربنا كده، تعالى بقى. على الايدي تحملون وعلى الركبتين تدللون. طفل وفرح ابوه لازم هياخد حضن.